والله جيت على المول اخذ لي شوية اغراض. يلا بدي طحين. ايوه خذ لي طحين. مش كمان بدنا تعال عملنا جولة عشان نتذكر. هون علب جاتو هدول. ايه جاتو وكريمة. هي بس بتحط لها بيض وزيت تغفو وتحطهم بالفرن. هون انواع التمر. إيه جبن هذا الريان، هذا نوعية كويسة. والله بعد ما جينا من المول راح افرجيكم ايش اشترينا. اشتريت طحين، تمر، هاي اكلات، هذا هون بهارات فاهيتا وبهارات طاووق، فلفل رش، اندومي، وخبز، وصدورة. وحزوروا اليوم اشر اكلي. والله بلشت افرمه وحزوروا اليوم ايش اساوي. والله بعد ما غسلت الصدورة ونقعتهم بالخل فرمتهم هيك بهالشكل. هلا بدنا نتبلهم. بدي احط بس فليفلة، شوية زيت، بهارات الطاووق، شوية باربيكيا، شوية سبع بهارات. هلا نحطهم. شوي يذوبوا التوابل مع بعض. هلا بدنا نحط طاووقنا. هلا نحركهم، نتركهم ساعة ساعتين يغبوا غلوم، بعدين نطبخهم. بدنا نطبخه طبخ على الغاز، مو شوي، هذا الطبخ. بس استوى فرجيكم شلون صار. يلا ايش عم بتسوي ام حميد؟ والله بدي اعمل كريم توم مع ايدي. هون عندي نشا، حاطة 3 معالق نشا. بينجح بالنشا يعني؟ ايه لكن، وكاسة مي. والله مفرجين شلون نساوي كريم التوم. حركه ليذوب النشا، بعدين بنحطه على النار. طيب ليش ما تحطي له مي سخنة؟ لا ما بصير، بزرزر، بده مي باردة. والله بس داب النشا بنقعد نحطه على الغاز. والله بعد ما ذوبت النشا حطه على الغاز على البوطي، لازم احركه ليسمك. والله بلش يسمك، شلون؟ راسا بيسمك، ما تطول على الغاز، بس سمك كتير نطفي الغاز. والله بعد ما غليته شلون صار هيك هالشكل. هلا بنطفي الغاز ونخليه يبرد، بس برد بنفرجيكم شلون نسوي كمان. والله بعد ما عرفته ساعتين غبغب، هلا بدي اطبخه، بحطه بالطنجرة. واشغل الغاز وارفعه على البوطي. هلا بعد ما برد النشا اللي طبخته هيك برد كويس، لبن او حليب مروب بيصير، حليب سائل او لبن مروب، حطه بالخلاط، وتوم مدقوق كمان نحطه مع اللبن. مية ليمون أو محل ليمون، إيش متوفر عندكم بصير. وشوية ملح. هلا بدنا نخلطهم. هلا بعد ما ذوبناهم مع بعض، هلا بنضيف النشا اللي طبخناه في الخلاط. هلا بنشغل الخلاط. هلا بعد خلطنا نص خلطة، هلا حط نقطة خل قد المعلقة، نرجع نخلطه. هلا بعد ما خلطناه لقيناه سميك، بنحط له مي باردة نقطة. شوفوا صار سميك، نحط شوية مي باردة تكون، ها نقطة صغيرة، بنرجع بنخلطه. نحن عم نخلطه بدنا نحط الزيت. هلا بنتم نحط زيت لنشوف سماكته شلون بدكم اياها بتصير. بيعطي لون بياض كمان، بس صار لونه ابيض صار جاهز. نرجع بنخلط. هلا شوفوا شلون صار، شوفوا طول عليه جاهز، طلع صار لونه ابيض بشهي. يعني طلع كل ما خلط كويس بيطلع كويس. وهلا استوى الشيش طاووق، شو شلون صار؟ تقولي عليه مشوي غير شكل، شلون صار غير شكل. اشتركوا بالقناة وعلقولي واعطوني رأيكم بهالأكلات. والله صار هيك أكلنا جاهز. هذا الطاووق طبخته وعملت فاهيتا كمان جنبه، بطاطا مقلية. وتفضلوا شاركوني.